وأهدك إلى ربك فتخشى فأولئك الكبرى ثم أدبر يسعى فأخذ الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أنتم أشد خلقا من السماء بناها رفع سمكها فسواها وصدق بينها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دعاها أخرج منها مريم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى زكى وأما من جاء يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سبعة كرام بررة قتل الإنسان ما أكبر من شيء خلقه من نطفة خلقه فقدر ثم السبيل يسر ثم أماته فأقبر ثم إذا شاء أنشر كلا لما